اليوم غدانا مقلوبي، مقلوبة. مقلوبي بالمصلاوي. مالتي بالدجاج ومال رامي باللحم كالعادة يعني. اي، يعني يعجبني لحم، هي يعجبها دجاج. فهسه راح ناكل شوية نذوق واقول لكم شلون سويناها. يلا. اول شي تجيبون الجدرية، تحطون الطماطة جوا، بعدين فوقها على صفح حمسنا البصل والفلفل، حطيناها فوق الطماطة، بعدين قطعنا potato، قطعنا باذنجان بال air fryer، healthy، ما ردنا نقليهم بالدهن. بالدهن تطلع اطيب، بال air fryer حتى شنو تكون صحية اكثر. حطينا potato، حطينا الباذنجان، بعدين سلقنا الدجاج وسوينا اللحم وفرشناهم، بس ماي من الدجاج، ماي من اللحم ما نذبهم، okay؟ نجيب معجون لانه بعدين حنحط التمن بيه، وبعدين نحطه كله سوا تنكبس ونحطه على الفرن ونتوكل بيها. طبعا من تنقلب تكون عدله، صح؟ عبالك كيكة. اي كيكه، بس لما تجي تصب عبالك مبهدله، تقول شنو هاي؟ كل شيء. يعني انا يعجبني التمن شويه يكون ملزق. طيبة.